السلام عليكم، السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد، غادي ندير لكم Nestlé، ماشي Nestlé caramel، غادي ندير Nestlé الابيض. هاد Nestlé مسحقاته، عندي واحد الكاطو غادي ندير به، باين نحشي به هاد ال Nestlé، نحشي بال Nestlé. كنت نخدمه في الدار خير من نشريه برا، ويجي شباب ويجي بنين و كيما تاع برا. هنا نبداو. واش عندي هنايا الشيرات؟ عندي كاس تاع حليب غبرة ولا لحظة، كاس ديرو فيه غراف كيما هكا، ديرو حاجة كيما نقولوا طويلة، غراف هكا باش ما يبداش كي تبدي تخلطي يبدا يسيل هكا يتفركت لكم. عندي كاس هنا تاع سكر glacé، اللي ما عندهاش سكر glacé الشيرات دير سكر عادي. شواله اللي ضربه مليح ودير له الماء، اللي الماء يكون طابخ. هنا عندي ربع كاس تاع ماء. شوفوا هنايا، لا بغيتوها ثقيل شوية شاد روحه ديروا لها ربع كاس تاع ماء حامي طابخ، ولا شفتوها بغيتوه خفيف ديروا له نص، زيدوه شوية ديروا نص كاس تاع الماء. ندير هذاك النص تاع ربع كاس تاع الماء. انا اللي باغيتها شوية ثقيل باين نحشيه في الكاطو باش ما يديرش يسيلي. عندي مغرفه هنا مارغرين، هذا ما كان شيرات. هادو دركا نضربهم بالبرا، نخلطهم مليح هكا. هنا صاي شوفوا خواتاتي راني خلطته مليح. شوفوا هنا كي راه ثقيل، انا راني باغيته ثقيل. ضربوه هاد 10 دقائق كي تشوفوه بدا يتخلط مليح مليح، ساهل وبالخف يوجد. ونقي هاد نجيب ال spatule نقلع هاد الاخر، نقلع هاد البرا. هنا صاي شوفوا خواتاتي وغادي نفرغه هنا في غرفيه، نخلطوه مليح. هنا شوفوا راه ثقيل، دوك نزيد نديره يبرد، يزيد يتقال غاية الغاية. كما قلت لكم راني باغيتها شوية ثقيل، ولا بغيتوه خفيف شيرات كيما نقولوا تبغوا تخلطوه ب noix de coco ولا كيما نقولوا ديروه، زيد ديروا له نص كاس تاع الماء. هذا مكان خواتاتي هكا شوفوا يجي شباب الشيرات، يجي روعه خير من اللي تشروه، راه غالي قوطي ما تامنوش شحال راه، معناتو والله ما ساومته ما حوست عليه، parce que انا ما بغيتش هاد الصوالح غلاو بزاف، شقد كلشي راه غلا، كلشي زاد، تزيدي تشري هادو هيا وين توصلي. il vaut mieux تخدميهم هاد الصوالح في الدار خير. صاي خواتاتي Nestlé تاعي راه وجد. شوفوا هنا الشيرات كي جا ما شاء الله، شوفوا هنا كي جا روعه وجا ثقيل، جا شباب بزاف بزاف، غير كيما تاع برا ولا خير منه. هذه هي الشيرات، انا ما غاديش نخدم به اليوم، نخليه الغدوه، غادي نغطيه ولا نديره في une boîte ونديره في الفريجيدير، نخدم به غدوه ان شاء الله. كما اللي قلت لكم الكاطو ان شاء الله ثاني راني نصور لكم فيه، راني ندير في الفيديو تاعه، درت لكم قبل هذا تاع ال Nestlé، وغدوه ان شاء الله نحط لكم هذاك تاع الكاطو الاخر. هذه هي الشيرات، ما تنساونيش ب les j'aime الشيرات، بارطاجيو لي وش نقول لكم الشيرات، جربوه وردوا لي خبر، ساهل ما يشد اليد، ما كما نقولوا ما يشد الوقت، ما فيهش بزاف المقادير. ما تنساوش ب j'aime، فيديو جاي ان شاء الله الشيرات، مع السلامة.